السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكون عائلتكم الكل بخير. حبيت نقول لكم merci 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 beaucoup على 130 مشتركة معنا. ان شاء الله تستفادوا منا ونستفادوا منكم ان شاء الله. على بالكم فرحانة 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 خلاص، ما كنتش متصور باللي les deux vidéos هذوكا يديروا 1500 مشاهده و2200 مشاهده. حبيت نقول لكم merci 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 beaucoup على دعمكم وعلى les messages الحلوين وعلى التعليقات الحلوين. حبيت نقول لكم ربي يفضلكم وربي يحفظكم ان شاء الله. بالنسبة لموضوعنا اليوم، على بالي راح تقولوا لي بالنسبة للفيديو الاول تاع 2,200,500 والفيديو الثاني تاع الحصاله، من بعد جيتينا direct بسلسلة، c'est pas normal. على بالي راح تقولي لي الشي هذا وراح تشوفوا العنوان كيفاه تقدري تشري ذهب وكيفاه هكا، وتقولي من عندك انتيا. على بالي راح تهضروا لي الفيديو هذا، في الفيديو هذه الهضرة هذه حبيت نوضح معلومة. هذه التجربة راهي تجربة صديقة لي دارت التجربة دي، حبيت نحكيها لكم، وأنا بالنسبة لي استفدت منها لأني راح نجربها، وكل إنسان يجربها بالمقدور تاعو. مش معناها هي كي شريت السلسلة هذه وبصحتها إن شاء الله وطول العمر، معناها أنا تاني كي نقولكم أني حابة ندير الخطوة هذه كيما دارت هي، مش بالضرورة بالسعر تاعها هي ولا بالقيمة تاعها هي، كل إنسان على قد مقدوره. دركا نحكي لكم على تجربة تاعها هي، ولكن حبيتوا تعرفوا أنا تاني كيف راح ندير الصيفة هذه إن شاء الله باه ندير حصالة spéciale باه نشري بها حاجة ذهب، هدف اني نشري حاجة ذهب، وكيفاه راح ندير وش هو المشروع راح نديرو. لكان حابين تعرفوا ديروا لي في التعليقات، تقولوا لي اسب اللي حابين دوك ندير لكم فيديو نفهمكم. والله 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 العلي العظيم ماني خدامه باه ما نكذبوش على بعضانا وما تقولوش لا كي تخدمي هكا. مولات السلسلة هذه حبيت نقولها حبيبتي وصحابتي بصحتك، ان شاء الله ربي يهنيك بها ان شاء الله. حبيت نفهمكم في الفيديو هذا اول حاجة الموضوع كيفاه تشري الذهب بلا ما يفيق بيك راجلك. كي نقولوا بلا ما يفيق بيك راجلك مش معناها الرجال كلها كيف كيف، كاين الراجل اللي يدعم المرأة، الراجل اللي يحب، سامحوني البنات، كاين الراجل اللي يدعم مرته وكاين الراجل اللي ما يحبش الزيادة لمرته، ما يحبش مثلا يشوف مرته لابسة، مرته شارية ذهب، مرته حاطة الحطة، مرته مثلا كون يلقى دراهم يديهم غير هو حتى ولو خدامة، لأنه هادية مولاتها خدامة وما قدرتش imaginer وما قدرتش تدير الذهب. وعلاه؟ لأنها عندها راجلها يحب غير يقول لها دراهم، يحب غير يقول لها دراهم، يحب غير يديهم، يحب غير يصرفوا للدار، يخرجوا يحوسوا، بصح هي باه دير حاجة لعمرها ما يحبهاش دير الشي هذا. وكاين الرجال لا بالعكس، تلقيه يلم الدورو على الدورو، يحب يفرح مرته بهذيك الحاجة، يحب يفرح مرته بخاتم، يحب يفرح مرته بحاجة صغيرة. وكاين رجال surtout كاين اللي يلقاها خدامة يموت على انه ينحي لها دراهمها، يحبها غير تقضي هي في الدار باه ما يقعدوش لها دراهم. كاين الفئة هذه، وصاحبتي من الفئة الثانية للأسف. صاحبتي خدامة في القطاع العمومي والحمد لله يا ربي، زعما ماديا الحمد لله، راجلها يخدم لاباس. المشكل تاعها انه راجلها يحبها هي اللي تقضي معاه في الدار النص بالنص. كي اول ما كانت تخدم عندها ذهب اللي داره راجلها قبل الزواج، هذاك واش عندها. وزيد كي كانوا راح يبنيو باعت ذهبها، سما دركا ما عندها والو مسكينه، تلبس غير في ال plaqué or. Alors décidات راح تشري الذهب، كي قالت لراجلها قالها اواه نشرو طوموبيل ولمي لي نشرو طوموبيل ونشرو هذيكا ونعملو هذيكا. تسمى اخر اهتمامه انه يشوف مرته مثلا هي تشوف الناس كل في العراس لابسه ذهب، لابسه وزيد الذهب او ذخيرة، ذخيرة انها ادخار الذهب. نهار اخر تكبر، يكبروا ولادها، تلقاها مسلاح هذاك الذهب، تلقاه في وقت مرضها، تلقاه في وقت فرحها، تلقاها، فهمتوني؟ ايا décidات قالت صاي راح ننفض الغبار عليا، نخدم بصواردي، لازمتني نشري. بصح راجلها ما يخليهاش. alors واش دارت؟ ولت كل شهر par exemple الشهر هذا تصرف معاه في الدار النص، نص هذاك الاخر واش يبقى منه؟ par exemple مليون 500، كانت تخبي عند امها ولا اختها، l'essentiel كانت تخبي عندها. وكانت داخله في جمعية مع اللي يخدموا معاها، par exemple كل شهر واحدة تمد مليون، كل شهر واحدة تمد مليون، هما في 7 ولا 8، بعد 8 شهور تدي هذيك 8 ملايين تاعها. كانت تخبيهم à côté، تبقى لها 200 400، مش نحن نقول 200 راح تبقى لها parce que ربي يبارك خدامه، تبقى لها هذيك 500. 500 قبل كانت كي تبقى تروح تكسي ولادها، تروح تشري حاجة للدار، تروح تشري، فهمتوا؟ كانت دراهمها كاملة مديتها غير على الدار. alors قررت انها c'est bon راح تنفض الغبرة على روحها وتروح تحط. قلت لكم كانت تمد لصاحباتها كل شهر واحدة تدي فيها مليون مليون مليون، الشهر مثلا الثامن هي تدي 8 ملايين تروح تخبيهم عند امها. والفكرة هذيك تاع تروحي تمدي الصايغي bon au vert هي كانت ضد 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 ضد. كانت تقول نخبي صواردي عند ماما، متأكدة منهم مضمونين وما نخافش عليهم، خير ما نحطهم عند الصايغي en cas هكا ولا هكا نولي في مشاكل. l'essentiel كانت تخبي عند امها، خبت période تاع عامين normalement. في la fin ربي يبارك حبت على السلسلة هادي américaine، هي ماهيش تاع l'importation، هي تاع الجزائر، وال gramme تاعها 2,200,000. قالت لي كاين تاع الجزائر كان ذهب تاع 2,200,000 هو الذهب المضمون المليح، وكاين تاع 2,100,000، وكاين تاع 1,980,000. هي normalement قالت لي شريت من ال qualité الملاحة، من الذهب النوعية الملاحة. ان شاء الله بصحتها. انا جبتها من عندها اليوم وحبيت نحكي لكم حكايتها، حبيتكم تستفادوا، ما عندي حتى لاني انا استفدت من حكايتها، وانا تاني ناوية الشهر هذا ان شاء الله خممت في خاتم تاع ذهب، لانه ما عنديش خاتم لويزا، سخفت عليه حبيته. alors قررت اني ندير مشروع الصيفة هادي. والناس اللي يقولوا لي اكيد كنتي تخدمي من قبل، والله العلي العظيم ماني خدامة وماني قاعدة نخدم، راني قاعدة في الدار، يعني باه ما تكذبونيش. وزيد اني نعطي لكم ال bon تاع السلسلة باللي شريتها في 14 افريل 2025، والذهب مضمون، والسعر شريتها ربي يبارك ربي يبارك ب43,500,000. normalement راكم شفتوا ال bon وشفتوا كلش عينيكم. وهذه هي. نتمنى اي وحدة عندها مدخول يا ولو كان بسيط، انا مش راح نقولكم كي تشرو الذهب معناها كم باه تلبسوه، لا، اشري الذهب خبيه نهار اخر لبنتك، خبيه كي تكبر بنتك ما راح ماشي ويزيد الذهب. دركا 2,200,000، بعد عام دوك تلقيه 3 ملايين، شكون راح يقدر يشريه الذهب منه وجاي؟ مالا كل شهر خبي 200,000، كل شهر 100,000، وخبي عند ميمتك. par exemple تلمي مليون خبيه عند ماماك، تلمي 1500 خبي عند ماماك، وربي يفرج علينا كل ان شاء الله. ميرسي.